السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا اليوم جبنا لكم طابلة في ال hêtre، صدقوني غير ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا. كاين بزاف الناس تحوس la table sans زجاجة من فوق خاوتنا، يعني هذه ما درنا لها زجاجة راهي خاوتنا dessus. نروحوا la chaise تاعها كيما راكم تشوفوا ما شاء الله très très bien finie، capitonnage تاعها باولو خاوتنا، les pieds تاعها كامل، l'encadrement تاعها كامل en hêtre، الشكل تاعها هنا خاوتنا يعني تحفة très très bien finie خاوتنا. نروحوا خاوتي هنا خاوتنا toujours فيها 90 كيما راكم تشوفوا، وهكذا فيها 2 متر. تحتوي هاد la table خاوتنا على six chaises، six chaises كيما راكم تشوفوا فيها خاوتنا تحفة ما شاء الله و très très bien finie خاوتنا. Surtout ال design اللي درنا لكم هنا خاوتنا يعني جاها ما شاء الله خاوتنا. La chaise تاعها راهي جاية هكذا على شكل S خاوتي كيما راكم تشوفوا، تقعد فيها à l'aise، يعني les genoux تاعك خاوتنا ما يتوشوش من تحتها خاوتنا، تقعد à l'aise متعه ما شاء الله خاوتي. السعر تاعها خاوتنا راهي في ال promotion 11 مليون 800 خاوتنا، 11 مليون و800 خاوتنا. نزيدو نوريكم موديل ثاني خاوتي، تفضلوا معنا. موديل ثاني هذا خاوتنا rond كيما راكم تشوفوا فيه، يحتوي على six chaises خاوتنا. La chaise تاعو خاوتنا ما نحكيلكمش فيها، capitonnage تاعها couleur تاعها بوردو خاوتنا، ال design تاعها لتحت خاوتي très très bien fini ما شاء الله خاوتنا، toujours en hêtre. القاعدة تاعها ما شاء الله خاوتنا، ال design انا خدمينو لكم هنا motif بزاف شباب، فيها les accoudoirs تاعها من تحتها خاوتي هاي ليك دايرة très très bien fini خاوتي. السعر تاعها 11 مليون و800 خاوتنا، راهي في ال promotion. زيدوا تبعونا خاوتنا، راح نوريكم les modèles بزاف شابين خاوتنا. خاوتنا كيما كنتو لاحظتوا هذوك les deux modèles تاع les tables خاوتنا، جبنا لكم les tables هذوك كيما راكم تشوفوا يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا و très très bien fini. En hêtre toujours فيها قاعدة زجاجيه تاعها في البرونز خاوتي، كرسي تاعها صدقوني غير تحفة ما شاء الله خاوتنا. فيه les lames هذوما كيما راكم تشوفوا، capitonnage تاعها باولو toujours خاوتنا ف l'antitache، يعني كيما راكم تشوفوا خاوتنا داخل finition تاعها ما نحكيلكمش. فيها les retours خاوتنا تاع la chaise كيما راكم تشوفوا، puisque علاش الشعب الجزائري كيشبع يحب يجعل خاوتنا. هذا الموديل خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه وسيم 11 مليون 800 خاوتنا، six chaises تحتوي على six chaises. نروحوا للايفون خاوتنا راهي دخلت بقوة، la table ايفون خاوتنا صدقوني غير دخلت هاد الخطرة خاوتنا بقوة، راهي متوفرة خاوتي، وكما يقول لك يعني رانا في خدمتكم 24 ساعة 24 ساعة خاوتنا. La chaise تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا يعني تحفة ما شاء الله خاوتي، في ال hêtre capitonnage تاعها كاع باولو خاوتنا، فيها les retours تحتها كيما راكم تشوفوا خاوتي toujours من تحت خاوتنا كيما راكم تلاحظوا، les lames تاعها خاوتنا جايين حتى لتحت كيما راكم تشوفوا فيها خاوتنا، فيها 4 pieds خاوتي هنا démontable، قاعدة زجاجيه fumée. La table ايفون هذه خاوتنا تحتوي على six chaises، صدقوني غير تحفة ما شاء الله وبزاف قوة خاوتنا. السعر تاعها خاوتي راهي في 10 مليون 800 خاوتنا، 10 ملايين و800 خاوتنا. نروحوا quatre chaises تاعها راهي متوفرة ثاني خاوتنا، quatre chaises تاعها كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله خاوتنا. La chaise كيف كيف خاوتنا يحتوي على lame هنا كبيرة خاوتي كيما راكم تشوفوا، هذه فيها عندك les lames هذوك صغار خاوتنا حتى تحت، tissu تاعها باولو، les retours toujours خاوتي كيما راكم تشوفوا، يعني ال derrière تاعها خاوتنا la chaise تاعها كيما راكم تشوفوا toujours خاوتنا، فيها 4 pieds la table تاعها toujours démontable خاوتنا. خاوتنا قاعدة زجاجيه fumée خاوتي. ما عجبكم هاد la vidéo خاوتنا السعر تاعها 7 ملايين و800 خاوتنا. لا عجبكم هاد la vidéo ما عليكم غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.